ياهو احكي له عليك يقول لي اسكت ما علينا، وياهو احكي له بعذابك يقول لي اسكت ما علينا. يابا مو هذا وطننا الربينا بدجلته شنو افدينا، يعني نشوفه يتوذر وذر ونشيل دينا. يابا مو هذا وطننا الكبرنا بدجلته شنو افدينا، يعني نشوفه يتوذر وذر ونشيل دينا. اذا انت ما عليك واذا اني ما علي واذا كلنا ما علينا، يعني نجيب غربة تبيعنا وما تشترينا. زين هيج يفخخون كلابهم ويهدمون اللي وين اخو خيته مكتلينا. ليش هيج يا عراقي يا حبيبي يا ابو النفس الحنينة، ذيك قاع الفاو تشهد عالفحول القطعت رجل التطينة. وهسه جاي تقول لي اسكت ما علينا، لا علينا علينا، ولو اكو رجال خل يفتلي على عمره ويجينا.